العقليه. واحد store كيبيع pommade كتحيد الولسيس، واه عندهم حتى اللي كتحيد البرص. هادشي كامل وزيت كبير. قول لي، عندك واحد الخاوي هنا عندهم الزيت ديالها اللحيه، وتيقتي حتى راه هوته راه 199 درهم و livraison فابور. هادو بياعة وشرايه ما كيخافوش الله وكيديو ديال الناس بسميه التجاره. انت اش كتقول؟ ترى داك الشيء راه بالفيديوهات. هادوك الفيديوهات كيهزوهم غير من الانترنت وكيخدموهم في المونتاج، وداك الشيء غير كذوب. ولا خدمتي عقلك غير شوية غيبان لك داك الشيء راه ماشي logique. واش كاين شي ولسيس كيتحيد pommade بلا ما نديرو ليه التشخيص؟ ما درتي تحاليل، ما عرفتي واش ولسيس عادي ولا شي مرض خايب. الامراض راه معروفين كيفاش كيداواو. الناس ديال ال e-commerce كيسميو هاد les produits بال fake product، منتوج مزيف ما عنده حتى شي فائده. كيبيعوا لك غا وهم باش يديو لك فلوسك، حيت عارفين انك نموتوا على الهوته. اول حاجه، هاد الشفار كيأذيو الناس وكيستغلوا الامراض والمعاناة ديالهم والمشاكل اللي عندهم وكيعطوهم حلول كاذبه. وثاني حاجه، كيأذيو راسهم حيت كيجمعوا فلوس الحرام وكيوكلوا لعائلاتهم العافيه، وعندهم عذاب في الدنيا حيت هاد الفلوس كيجيبوا لهم غير المصائب، وعندهم عذاب في الاخرة حيت كل واحد اذوا ولا كذبوا عليه وخداو ليه رزقه بغير حق غيعطيوهم الحسنات ديالهم وغيكونوا من الذين تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. وثالث حاجه، كيأديو التجارة الالكترونية حيت كاينين الناس دايرين business صحيح وعندهم des brands اللي كيخدموا على الجوده، ولكن فحال هادو اللي كيكذبوا على الناس وكينصبوا عليهم، ال client ما كيبقى يثق في حتى شي واحد، وهذا الشيء ما مزيان لحتى شي واحد. قول لي في les commentaires شي عملية نصب تعرضتي ليها في الانترنت باش نستافدوا منها كاملين، وصيفط هذا الفيديو لصحابك ولعائلتك باش يردوا البال.